اليوم 15 من رجب بالعام 14 هجريا ضم المسلمون مدينة دمشق العريقة لسلطانهم بعدما استطاع خالد بن الوليد اقتحام الباب الشرقي للمدينة وسط غفلة من الحامية البيزنطية بها. وبعدما اتفق الجميع في نهاية الأمر على إنفاذ كلمة أبي عبيدة بن الجراح بإقامة الصلح مع الروم، أقام المسلمون بالمدينة لمدة قد تقارب 7 أشهر للوقاية من برد الشتاء وللإعداد جيدا للخطوة القادمة. فتح دمشق كان يوافق اليوم 3 من سبتمبر من عام 635 ميلاديا، وبسبب طول مدة الحصار السابقة للمدينة والتي وصلت إلى 4 أشهر كاملة، واتباعا لأوامر الخليفة بألا يشق على المسلمين، قرر أبو عبيدة أن يقيم المسلمون الشتاء بدمشق قبل أن يتحركوا إلى خطوتهم التالية. فالشتاء بارد وهطول الأمطار يستمر من منتصف نوفمبر وحتى نهاية شهر مارس من كل عام، ولم يشأ أبو عبيدة بأن يتورط في عمليات خلال هذا المناخ الصعب، فظل المسلمون بالمدينة في حالة من الراحة ولكن مع متابعة ما يدور حولهم من أحداث. فلما انقضى الشتاء أراد أبو عبيدة بأن يفتح مدينة حمص ويطرد الروم منها، فاستدعى بقية القادة واستخلف يزيد بن أبي سفيان على مدينة دمشق، واستخلف عمرو بن العاص على فلسطين وشرحبيل بن حسنة على إقليم الأردن. وأعلن بأنه سيتجه مع بقية الجيش الإسلامي نحو مدينة حمص على أن يتقدم خالد بن الوليد الجيش مع فرسانه، وبدأ في التشاور مع بقية القادة على أنسب الطرق للوصول إلى حمص. بين دمشق وحمص طريقان مختلفان، فالطريق الأول هو الطريق الخارجي والذي يجاور صحراء السماوة ويمر بمدينة دومة وصولا إلى حمص. أما الطريق الثاني فكان الطريق الداخلي والذي يسلك سهل البقاع ويمر بمدينة بعلبك حتى يصل إلى حمص. ورغم أن المسلمين كانوا اعتادوا دائما السير في الطرق الخارجية حتى يكونوا بالقرب من الصحراء التي اعتادوها، بعكس الروم الذين دائما ما سلكوا الطرق الداخلية للشام للتحرك، إلا أن أبو عبيدة وخالد بن الوليد قرروا ولأول مرة بأن تكون المسيرة إلى حمص من خلال الطريق الداخلي، وربما كان ذلك يرجع لرغبتهم في تطهير ذلك الطريق من الروم خلال مسيرتهم. فلو سلكوا الطريق الشرقي الخالي من أي مقاومة ووصلوا إلى حمص لربما تعرضوا لخطر وجود المقاومة من الروم في المدينة أمامهم ومن الروم خلفهم بسهل البقاع، فأرادوا بذلك بأن يطهروا الطريق من أي قوة معادية ليستتب الأمر لهم بالمنطقة. وبالفعل ما أن اتفق الجميع حتى بدأت مسيرة جيوش المسلمين نحو حمص. سار المسلمون في الطريق الداخلي عبر سهل البقاع البالغ طوله 120 كيلومتر، وقد كان هذا السهل يقع بين سلسلة جبال لبنان الشرقية والغربية. وفي خلال مسيرتهم وصل خالد بن الوليد أولا إلى مدينة بعلبك في منتصف الطريق، واستقبل هجوم قوة من المدينة لم تذكر المصادر عددها، ولكن أغلب الظن بأنها كانت قوة صغيرة، فأرسل لهم خالد بن الوليد 50 فارسا استطاعوا بأن يصدوهم ويجبروهم على التراجع نحو المدينة. فرأى أهل بعلبك أن لا طاقة لهم بمقاومة المسلمين، وأرسلوا إلى أبي عبيدة بن الجراح يطلبون الصلح، فأعطاهم أبو عبيدة ذلك وكتب لهم كتابا أمنهم على أنفسهم وأموالهم وكنائسهم. وقد كانت بنود ذلك الصلح قمة في التسامح والعفو، فقد أعطى أبو عبيدة مهلة 2 لسكان المدينة قبل أن تفعل بنود الصلح، فمن أراد الجلاء منها فليسير إلى المكان الذي يشاءه ومعه 2 لتصريف أموره، ومن أراد البقاء فليلتزم بالجزية. وسمح لهم أبو عبيدة برعاية الدواب والمواشي الخاصة بهم في مسافة قد تصل إلى 15 ميل، وسمح لتجارهم كذلك بالتجول في أي من البلاد التي فتحوها. وقد كان ذلك الصلح في أقرب تقدير في أواخر شهر ربيع الأول من العام 15 هجريا. من سهولة الصلح مع أهل بعلبك نستطيع بأن نستنبط بأن الصلح قد تم مع أهل المدينة أنفسهم، ولم يقف الروم بها وقفة جادة للدفاع عنها. فبالرغم من احتلال المدينة لموقع هام بالطريق الداخلي وتحكمها في الطرق المحيطة بها، إلا أن الروم لم يرسلوا لها أي قوة خاصة للدفاع عنها. فالمنطق يقول أنه كان عليهم أن يرسلوا حامية تقيم بها وتمنع المسلمين من مواصلة تقدمهم من خلال هذا الطريق، حتى يجبروهم على السير من خلال الطرق الخارجية ويقابلوهم بجيش آخر في ذلك الطريق. ولكن يبدو بأن الروم كان لهم خطة أخرى آنذاك. على كل حال، بعد أن استتب الأمر للمسلمين ببعلبك، سار أبو عبيدة بالجيش نحو حمص، واستمر في مسيرته حتى سمع بخروج قوة كبيرة من حمص وتقدمها نحو مدينة جوسيه، والتي تبعد 30 كيلومتر عنها.
فوجه لهم أبو عبيدة خالد بن الوليد وفرسانه. فلما وصل إليهم خالد نظر لهم طويلا، ثم التفت إلى أصحابه وصاح بأعلى صوته وقال: يا أهل الإسلام، الشدة الشدة. وانطلق بعدها على فرسه بسرعة شديدة، وفرسان المسلمين كالسيل العارم من خلفه. ويبدو أن الروم قد أصابهم الذعر، خاصة مع سابق لقاءاتهم السابقة مع المسلمين. فلم يمضي وقتا طويلا حتى ضعفت عزيمتهم وقرروا الانسحاب فورا نحو حمص. فبعث لهم خالد بن الوليد قوة من الفرسان تحت قيادة ميسرة بن مسروق لمطاردتهم. فنجح ميسرة بالفعل في اللحاق بهم وهزم جماعة كبيرة منهم، وانسحب بعدها الروم من المدينة وتراجعوا نحو أنطاكيا حيث كان الملك هرقل. وفي خلال تلك الأحداث رجع خالد والتحق مع أبي عبيدة، وبدأوا جميعا في المسير نحو حمص، والتفوا من حولها حتى وصلوا إلى باب الرستن في شمال المدينة. ويبدو أنهم كانوا يرغبون في منع وصول المدد إليها من الشمال بعد أن سيطروا على الطريق الجنوبي لها، وبدأوا من هناك في التقدم حتى قاموا بحصار المدينة حصارا شديدا استمر نحو 18 ليلة. وحاول سكان المدينة بأن يستميلوا المسلمين، وأخبروهم أنهم سيكونوا عبيدا لهم إذا ما تخطوهم وذهبوا لقتال هرقل بأنطاكيا وحققوا الانتصار عليه. ولكن أبا عبيدة رفض ذلك الكلام، وأقام عند الباب الشمالي للمدينة يحاصرها، وأرسل الأفراد للإغارة على المدن والقرى المحيطة بها لقطع الإمدادات عنهم. فخاف أهل حمص على أنفسهم وأرسلوا له لطلب الصلح، فوافق أبو عبيدة على الصلح وأعطى لهم الأمان على أنفسهم وأموالهم وكنائسهم، واتفقوا على مبلغ الجزية. ودخل المسلمون أخيرا المدينة في 9 رايات في اليوم 21 من شهر ربيع الآخر في العام 15 هجريا. بعد فتح مدينة حمص قام أبو عبيدة بإرسال بعض من القوات الإسلامية نحو الروم في حلب، بالإضافة إلى جهة صحراء السماوة بالشرق. وكتب أبو عبيدة خطابا إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه يهنئه ويبشره بمواصلة تقدم المسلمين نحو عاصمة الروم في الشام. ولكن عندما وصلت الرسالة إلى أمير المؤمنين كان له رأي آخر، فقد رد عليه سريعا وأخبره بعد أن حمد الله على تفوق المسلمين بأن يسحب القوات سريعا ويمنع تقدمها، وأمره بأن يضم الرجال حوله حتى يأتيه خبر منه بغير ذلك. فكان هذا الخطاب بمثابة أمر صريح لأبي عبيدة بضرورة توقف فتوحات الشام في ذلك الوقت. فلما فعل أمير المؤمنين ذلك؟ للإجابة على ذلك السؤال يجب علينا أن ننظر إلى أحوال الدولة الإسلامية بشكل عام وحركة الفتوح بشكل خاص في ذلك التوقيت. ففي الوقت الذي خرج فيه خالد بن الوليد وأبي عبيدة من دمشق متجهين إلى بعلبك وحمص، كانت القوات الإسلامية في الشرق بقيادة سعد بن أبي وقاص تقيم بالقادسية في انتظار وصول جيش فارس الكبير لتخوض واحدة من أكبر المعارك الحاسمة في تاريخ العالم والإسلام. فقد تولى القائد الفارسي رستم فازغراد أعظم القادة الفارسيين مهمة قيادة جيش فارس في اليوم 23 من ربيع الأول، وتوجه مع جيوشه الهائلة لمقابلة جيش سعد بن أبي وقاص بالقادسية. وكان ذلك قبل رد عمر بن الخطاب رضي الله عنه على خطاب أبي عبيدة بحوالي شهر كامل. فكان الوضع يتطلب بأن يتأنى المسلمون وأن لا يتوغلوا في عمليات أخرى بالشام حتى يطمئن الجميع على استقرار الوضع في المعسكر الآخر بفارس. فلما قرأ أبو عبيدة التعليمات بخطاب أمير المؤمنين قام باستدعاء قادة المسلمين وأخبرهم بما فيه، فوافق الجميع على ما جاء به، وأخبروه بأن ذلك هو الخير للمسلمين ما دام هذا رأي عمر رضي الله عنه. فقام أبو عبيدة باستدعاء ميسرة بن مسروق وباقي القادة وأرجعهم إلى حمص، ثم قام بإرسال خالد بن الوليد إلى دمشق على رأس 1000 فارس، وأرسل بقية القادة لمختلف الأقاليم التي افتتحها المسلمون للإقامة وسط أهالي الشام حتى يألفوهم ويروا مدى الاختلاف بين حكم المسلمين وحكم الروم، وذلك لحين وصول الأوامر الجديدة من أمير المؤمنين بالتحرك من جديد. فوصل خالد بن الوليد إلى دمشق وأقام عند الباب الشرقي كما اعتاد، وأغلب التقديرات بأن ذلك كان في اليوم 26 من شهر جمادى الأول في العام 15 هجريا. قد يتساءل البعض لما لم يدافع الروم عن مدينة بعلبك، ولما تخلوا بتلك السهولة عن مدينة حمص بعد ذلك؟ فهل كانت تنقصهم القوات في ذلك الوقت؟ بكل تأكيد لم يكن ذلك السبب، بل في الواقع كان الأمر عكس ذلك تماما. فبعد كل تلك الهزائم المتكررة التي أصابت الروم أراد هرقل بأن يتأنى جيدا قبل إرسال المزيد من الجيوش للمسلمين،
فقد أراد أن يحشد أكبر قوة ممكنة ويدخل بها معركة فاصلة تعيد إليه هيبته ومكانته تماما كما فعل الإمبراطور يزجرد الثالث في القادسية. فقام هرقل بسحب القوات البيزنطية من بعلبك وحمص بعد ذلك، وأرسل الخطابات إلى بيزنطة عاصمة دولته وإلى كل من كان حليفه أو على دينه في الجزيرة أو أرض أرمينيا، ويقال بأنه ذهب بنفسه هناك لتجميع هذا الحشد الهائل. وكتب إلى كل قادته بأن يرسلوا له كل من بلغ الحلم من الصبية وحتى الشيخ الفاني في تجنيد إجباري. وذهب إلى أبعد من ذلك واتصل بروما عاصمة الإمبراطورية الغربية والتي لم تكن تحت سلطانه في محاولة بأن يرمي بآخر سهم في جعبته لدفع خطر المسلمين عنه للأبد. فيقول الرواه بأن الجموع التي أتت نتيجة لتلك الاستدعاءات كانت أكبر مما تحتمله الأرض. اختلفت روايات المؤرخين حول أعداد الروم التي تجمعت للقاء المسلمين. فالرواية الأولى جاءت عن ابن إسحاق بسند جيد وذكرت بأن عددهم كان 100,000 جندي بقيادة صقلار. أما الرواية الثانية فكان إسنادها متهافت وذكرت بأن العدد كان 120,000 بقيادة باهان وصقلار. والرواية الثالثة جاءت عن طريق سيف بن عمر والوليد والبلذري بشكل منفرد وذكرت بأن العدد كان 200,000 جندي بيزنطي. ورغم أن تلك الرواية لا ترقى لمستوى القول الأول إلا أن اجتماع 3 رواة عليها يؤمن من صحة قولها. أما الرواية الرابعة فيرويها سيف بن عمر عن 3 مجهولين وقال فيها بأن العدد كان 240,000 جندي يقودهم باهان. والرواية الخامسة جاء بها الأزدي بإسنادين قصيرين توسط كل منهما مجهول وقال بأن العدد كان 300,000 جندي بيزنطي. وآخر الروايات ذكرها الأزدي أيضا على لسان باهان وهو يشجع جنوده وقال بأن العدد كان 400,000 وهو أكثر الأقوال مبالغة. ومن خلال استعراض تلك الروايات جميعا فيبدو لنا بأن القول الثالث والذي اتفق عليه 3 مؤرخين بشكل منفرد عن الآخر هو أصح الروايات جميعا. وكما فعل يزجرد الثالث إمبراطور فارس حيث ولى رستم فزغرات مهمة قيادة جيشه بالقادسية، قام هرقل بتعيين قائد باهان على رأس هذا الجيش الهائل من الروم وقام بإعطائه 200,000 درهم وأعطى كل أمير تحته 100,000 ثم خطب فيهم وقال: يا معشر الروم، إن العرب قد ظهروا على سوريا ولم يرضوا بها حتى تعاطوا أقصى بلادكم، وهم لا يرضون بالأرض والمدائن والذهب والفضة حتى يسبوا الإخوات والأمهات والبنات ويتخذوا الأحرار وأبناء الملوك عبيدا، فامنعوا حريمكم ودار مملكتكم. وبعد أن انتهى من ذلك الخطاب أمر بمسيرتهم نحو المسلمين. خطة جيش الروم كانت تعتمد على الهجوم على المسلمين من أكثر من جانب في نفس الوقت لإنزال أكبر قدر ممكن من الضرر لهم. فقد قسم جيشهم إلى 5 جيوش كاملة. الجيش الأول تكون من الروس والسلاف تحت قيادة الأمير قناطير، وكانت مهمته بأن يتقدم على طول الساحل ثم يتجه غربا نحو دمشق لقطع الطريق على لواء المسلمين هناك. أما الجيش الثاني فتكون من العرب النصارى تحت قيادة جبلة بن الأيهم، وكانت مهمته التقدم من حلب على الطريق الرئيسي لحمص للاشتباك مع ألوية المسلمين هناك. أما الجيش الثالث فتكون من الأوروبيين تحت قيادة الديرجان، وكانت مهمته التقدم على الطريق الواقع بين الساحل وطريق حلب ثم الالتفاف غربا نحو حمص لضرب المسلمين من مجنباتهم خلال هجوم جيش ابن الأيهم عليهم من الأمام. أما بالنسبة للجيش الرابع فتكون أيضا من الأوروبيين تحت قيادة جريجوري، وكانت مهمته التقدم إلى حمص أيضا ولكن من الطريق الشمالي الشرقي، وذلك للهجوم على مجنبة المسلمين الأخرى خلال هجوم جيش ابن الأيهم والديرجان عليهم من الجهات الأخرى. أما الجيش الخامس والأخير فتكون من الأرمن تحت قيادة القائد العام للجيوش كلها باهان، وكان هذا الجيش سيسير خلف جيش ابن الأيهم كخط احتياط قوي لهم. وبهذه الطريقة فسيتم اكتساح جيش المسلمين في حمص بواسطة قوات تفوق 10 أضعاف جيشهم، ويستطيع بعدها جيش الروم التقدم نحو الجنوب وتدمير باقي ألوية المسلمين كل على حدة. وصلت الأنباء إلى أبي عبيدة بجامع الروم وخطاب هرقل ومسيرتهم نحو المسلمين من خلال عيونه المنتشرة بالشام. فاستشعر أبو عبيدة هول الموقف ورأى بأن لا يكتم الخبر عن جنوده المسلمين، فاستدعى قادته ليستشيرهم ويسمع رأي جماعتهم. فلما أتى الجميع دار بينهم حوارا طويلا حول التصرف الصحيح الواجب القيام به، واتفقوا جميعا على الانسحاب من بلاد الشام إلى بلاد المسلمين
مع طلب المدد من أمير المؤمنين رضي الله عنه. وقد كان هذا الرأي غير محببا إلى أبي عبيدة، ولكنه كره بأن يخالف رأيهم، فأرسل إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه رسالة بما نوى عليه، واستدعى بعدها حبيب والذي كان يقوم بجمع الجزية من أهل حمص، وأمره برد الجزية لكل من دفعها. فشرط الجزية الأساسي هو أن يقوم المسلمون بحماية القوم، وهو ما لن يتوفر ما داموا قرروا التراجع عن البلاد. وطلب منه بأن يخبر الناس بأنهم سيتراجعوا مؤقتا للحصول على مزيد من الدعم، وسيأتون مجددا لتنفيذ الوعد بحمايتهم. ففرح أهالي حمص بسماحة أخلاق المسلمين، وتمنوا بأن ينصرهم الله على الروم في المواجهة القادمة. عندما وصلت الرسالة إلى أمير المؤمنين وعلم بما جاء بها، غضب بشدة لانسحاب المسلمين، ولام مبعوث أبي عبيدة على ذلك، ولكن أخبره الرجل بأن الشاهد يرى ما لا يراه الغائب، وأخبره بأن ذلك كان قرار جميع القادة واتفقوا عليه. فهدأ عمر وحمد الله على أنه كان قرارا بالاتفاق، ودعا بأن يكون الخير لهم، وأخبر الرسول بأن يرجع إلى جيش المسلمين ويبلغهم بوصول المدد إليهم في القريب العاجل إن شاء الله. وأرسل معه رسالة إلى المسلمين بالشام جاء بها ما يلي: أما بعد، فإنه قد بلغني توجهكم من أرض حمص إلى أرض دمشق، وترككم بلادا فتحها الله عليكم وخرجتم منها طائعين، فكرهت هذا من رأيكم وفعلكم. ثم إني سألت رسولكم عن رأي من كان ذلك، فزعم أن ذلك كان رأي أولي الأمر منكم، فعلمت أن الله لم يكن يجمع رأيكم إلا على توفيق وصواب، فهون ذلك علي. وقد سألني رسولكم المدد، وأنا ممددكم قبل أن يقرأ عليكم كتابي هذا. واعلموا أنه ليس بالجمع الكثير تهزم الجموع، ولربما خذل الله الجموع الكثيرة فوهنت وفشلت، ولم تغني عنه فئتهم شيئا، فينزل الله عليكم نصره وبعدوكم بأسه ورجزه، والسلام عليكم. في الصباح التالي لخروج رسول أبي عبيدة إلى عمر رضي الله عنه، خرجت جموع المسلمين من حمص بعد أن ردوا أموال الجزية إلى أهلها، وصاروا على أغلب التقديرات عبر سهل البقاع حتى وصلوا إلى دمشق، حيث كان يقيم خالد بن الوليد مع لوائه. واجتمع أبو عبيدة على الفور مع خالد، وأخبره بما جد وبما دار بين المسلمين في حمص. فاستاء خالد من هذا القرار، لأنه كان يرى أنه من الأفضل البقاء وقتال الروم في حمص، ولكنه تمنى أن يكون ذلك الخير لهم بعدما قد جمع الله كلمتهم على ذلك. واستمر الحال على ما هو عليه لمدة يومين، حتى وصلت الأنباء بتحرك جيوش الروم السريعة ووصولها إلى حمص وتقدمها عبر سهل البقاع ومدينة بعلبك، حتى أصبحت على مسيرة قصيرة من دمشق. ولكنهم عندما لم يجدوا جيوش المسلمين في المدن السابقة، قرروا اتخاذ خطة جديدة، ولم يتجهوا مباشرة إلى دمشق هذه المرة، بل قرروا الالتفاف إلى حول دمشق في الجنوب. فتوترت الأجواء، وخشى المسلمون بأن تحول تلك القوات بينهم وبين سائر قواتهم في الجنوب. فاجتمع أبو عبيدة مع أصحابه وسألهم المشورة، فقال يزيد بأنه يرى بأن ينسحب المسلمون من دمشق إلى الجابية، وفي نفس الوقت يكونوا قد أرسلوا رسالة إلى عمرو بن العاص للمجيء بلوائه والاجتماع معهم هناك، فيقاتلوا جميعا جيش الروم الزاحف نحوهم. أما شرحبيل بن حسنة فرأى بأن ينسحب المسلمون من الشام حتى حدود الصحراء، فيكونوا بالقرب من الخليفة والمدد، فإذا تقدم لهم الروم لهذه المسافة خرجوا بكل قوتهم لقتالهم، أما إذا ظلوا في مكانهم فيتقدم بعدها جيش المسلمين كاملا نحوهم. فوافق بعض الحاضرين على ذلك الرأي وأثنوا عليه، ولكن معاذ بن جبل وقف وقال بأنه إن خرج المسلمون من الأراضي التي افتتحوها فسيعود الروم لها في حالة أشد مما كانوا عليها، وسيصعب عليهم استردادها بعد ذلك، كما أنهم كيف سيخرجوا من البلقاء والأردن بعد أن قاموا بتجميع الجزية من أهلها، وواجب عليهم حمايتهم حسب العهد، فلو خرجوا وحاولوا دخولها فيما بعد فسيواجهوا الكثير من المشقة عندئذ. فوافقه أبو عبيدة على ذلك الرأي، وقال بأنه من الواجب عليهم حماية من عاهدوهم مهما كلف الأمر، ورأى بأن ينسحب فقط إلى الجابية وتقابل مع عمرو بن العاص وجيشه كما اقترح يزيد، ولكنه فوجئ باعتراض خالد بن الوليد، والذي قال بأن أي انسحاب آخر لن يفيد، والموقف لا يختلف بين بقائهم في دمشق أو انسحابهم إلى الجابية، والواجب عليهم الاستعداد جيدا في مكانهم. وبينما هم جميعا في هذه الحالة من الحيرة، إذ أقبل عليهم عبد الله بن عمرو بن العاص برسالة من والده، وسلمها إلى أبي عبيدة، وقد جاء بها ما يلي: بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، فإن أهل إلياء
وكثيرا ممن صالحناهم في الأردن قد نقضوا العهد فيما بيننا وبينهم، وذكروا بأن الروم قد أقبلت إلى الشام بكثرة، وأنكم قد خليتم لهم عن الأرض وخرجتم منها خائفين، وقد جرأهم ذلك علي، وقد تراسلوا وتعاقدوا على المسير إلي، فاكتب إلي برأيك، فإن كنت ترى القدوم علي أقمت لك حتى تقدم، وإن كنت تريد منزلا من الشام وأن أقدم إليك فإني صائر إليك أينما كنت، أو ابعث إلي مددا أقوى بهم على عدوي، فإنهم قد أرجفوا بنا واستعدوا لنا، والسلام عليك. فغضب أبو عبيدة وقام على الفور وكتب خطابا إلى عمرو بن العاص جاء به ما يلي: أما بعد، فقد قدم علي عبد الله بخطابك تذكر فيه استعداد المرجفين لك وجرأتهم عليك للذي بلغهم من انصرافنا عن الروم، وأن ذلك والحمد لله لم يكن وهنا من المسلمين عن عدوهم، ولكنه كان رأي جماعتهم حتى يجتمع المسلمون إلى بعض وينضم إليهم من كان بقربهم ويقاتلوهم بعدها إن شاء الله، وقد وثقنا بنصر الله لأوليائه وإعزاز دينه، فأعلم المسلمين أني قادم عليهم بجماعة أهل الإسلام إن شاء الله، وليحسنوا الظن بالله، ولا يجدن عدوكم فيكم ضعفا ولا وهنا، أعزنا الله وإياكم، والسلام عليكم. انطلق عبد الله بخطاب أبي عبيدة حتى وصل إلى عمرو بن العاص بالجنوب، والذي ما أن قرأ ما به حتى اجتمع بالمسلمين وأمرهم بالمسير إلى بيت المقدس أو إلياء كما كانت تعرف في ذلك الوقت، وصاروا حتى أصبحوا على بعد ميلين منها، وكتب إلى أهل الأردن وأخبرهم أنه سيعطي الأمان لكل من بقى على الصلح وحضر وانضم للمسلمين، فخاف أهل الأردن من ذلك التحرك المفاجئ وأقبلوا نحو عمرو وعسكره مع المسلمين. وفي نفس الوقت أرسل رسالة شديدة اللهجة إلى بطارقة بيت المقدس وأخبرهم أنهم أمام إحدى ثلاث: إما الإسلام أو عقد الصلح ودفع الجزية أو الانتظار لمجيئه إليهم وأسرهم في مكانهم. وبالفعل انطلق أهل الأردن وبلغوا الجميع برسالة عمرو بن العاص إليهم، ووصلت الرسالة إلى أهل بيت المقدس وازدادوا خوفا من تحرك لوائه، فلزم الجميع مكانهم ولم يخرجوا للقاء المسلمين، فنجح ما كان يريده عمرو بن العاص، فقد أراد أن يشغل أهل الأردن عن الفتنة، وأراد أن يبلغ أهل بيت المقدس أنه قادم إليهم فيرعب قلوبهم ويلزمهم حصونهم فلا يفكرون في الغار عليه، فكان يتحرك في نطاق الحرب النفسية التي كان يجيدها. وازدادت الأخبار السعيدة على معسكر المسلمين عندما سمعوا بتقدم خالد بن الوليد على رأس جيش أبي عبيدة واقترابه من الجابية، فأمر عمرو بن العاص الجميع بالتحرك والانضمام لإخوانهم في ذلك الموضع. بعد فترة قصيرة اجتمع قادة المسلمين جميعا للتشاور حول الخطوة التالية، فاقترح يزيد بأن ينسحب المسلمون نحو مدينة أيلة بفلسطين والإقامة بها حتى يأتي مدد عمر بن الخطاب رضي الله عنه لهم، ولكن عمرو بن العاص لخبرته القديمة بالمدينة قال بأنها لا تفرق عن أي قرية أخرى بالشام، وكل ذلك كان يحدث وخالد بن الوليد لا يتكلم ويسمع ما يدور، فالتفت له أبو عبيدة وقال له: ما رأيك أنت؟ فرد خالد عليه ردا كتب في سجلات التاريخ، فقال: أرى والله إن كنا نقاتلهم بالكثرة والقوة فهم أكثر منا وأقوى منا وما لنا بهم طاقة، وإنما كنا نقاتلهم بالله ولله، فلو كانت جماعتهم أهل الأرض جميعا فما تغني عنهم شيئا. ثم غضب وقال لأبي عبيدة: أتطيعني أنت فيما أمرك به؟ فقال أبو عبيدة وكل ثقة في خالد: نعم. فقال خالد: فولني ما وراء بابك فإني لأرجو أن ينصرني الله عليهم. فقال أبو عبيدة: قد فعلت. وهكذا ولى أبو عبيدة بن الجراح خالد بن الوليد سلطاته في القيادة العامة لجيش المسلمين بالشام، وأصبح خالد رضي الله عنه هو القائد العام لجيش المسلمين في هذا الاشتباك القادم. خلونا نكمل المرة الجاية إن شاء الله، بس خلوني أقول لكم إن الفيديوهات دي بتاخد وقت ومجهود كبير جدا عشان أنفذهم، فلو عجبك الفيديو ده ياريت تنزل تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك كل فيديو جديد بعمله. أشوفكم المرة الجاية على خير إن شاء الله.